هنا غادي توقع واحد الحاجة خايبه. امين ولا كيشوف نزهه شوفات ماشي هما هادوك. نزهه تفاداتو شحال من مرة، ولكني ما طاحت في الشباك ديال امين. بدات الهضرة غير ميساجات، من ميساجات ولاو مكالمات، ومن مكالمات ولات حاجة خطيرة جدا، هي رضا الا ما كانش في الدار امين كيمشي عند نزهه للدار، وإلا ما كانش سلوى في الدار نزهه كتمشي عند امين لدارو. اييه، تخيلوا معايا الوقاحة، تخيلوا معايا الدرجة ديال ما.